اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم انتقم من أعدائهم واقذف الرعب في قلوبهم ورد كيدهم في نحورهم. اللهم انصر المستضعفين من أهل فلسطين واحفظ أرواحهم. اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم انتقم من أعدائهم واقذف الرعب في قلوبهم ورد كيدهم في نحورهم. اللهم انصر المستضعفين من أهل فلسطين واحفظ أرواحهم.